يقودها نحو هامات العلا حمد، ويرسم المجد والتاريخ ينسطر. رعاه رب البرايا راعيا حذقا، وبالأمان رعاك الله يا قطر. وحب هبات النسيم من دوحتي والله العظيم، وحب بنا شيخي حمد، وحب ولي عهده تميم. هلا هلا بحبيبتي يغلى علي من دنيتي، أهديك قلبي والعيون متواضعة هديتي. أهلنا حضرة صاحب السمو الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني، وولي العهد الشيخ تميم بن حمد آل ثاني بمناسبة اليوم الوطني. وكل عام أنتم بخير، وعلى الشعب القطري الكريم. ومركز الدوحة لحرية الإعلام يهنئ الشعب القطري بمناسبة اليوم الوطني. كل عام أنتم بخير. في بلد الخير والعطاء نهني أنفسنا وأهل هذا البلد بهذا العيد، وإن شاء الله قطر إلى الأمام دائما. ربنا يا رب يجعل دائما قطر بلد الأمان والسلامة والأمة الإسلامية كاملة، ودي معليكم نعمة الاستقرار والرفاهية دائما يا رب. وإن شاء الله لنجاح أكبر وأكبر لقطر. كل سنة وانت طيبة قطر، وكل سنة في تقدم وازدهار، وإن شاء الله نشوف الألفية 30 أعلى وأعلى وأعلى. سلام يا دارا لها الطيب عنوان، سلام يا دار الفخر يا بلادي، سلام يا دولة قطر عز الأوطان، من شانك الليلة اللبي المنادي. As myself an expatriate in Qatar, I feel proud to be a part of this society and to be a part of the development of Qatar. Not only for Qatari, but for all the people, all the citizens living and working actually in Qatar, coming from so many different countries, so many different backgrounds, so many different cultures. We always enjoy the National Day in Doha, and we enjoy the activities and see the joy that people have in celebrating their own National Day. Congratulations for all the hospitality they are giving us in this nice country. Thank you Qatar, it's home away home for me. You have given me a good opportunity to make a good living, not only of me but of my family. Thank you very much. Happy National Qatar Day, enjoy. Wish them a very happy National Day. Happy National Day, Qatar. Happy National Day, Qatar. Qatar, happy National Day. Happy National Day, and congratulate you with this amazing holiday, Qatar National Day. كل عام وانت بخير يا قطر. كل عام وانت بخير يا قطر. Happy National Day. Congratulations for National Day and all the best for the future. كل عام وانت بخير يا قطر. كل عام وانت بخير يا قطر. كل عام وانت بخير يا قطر. كل عام وانت بخير. كل عام وقطر بخير ان شاء الله. مزيد من التقدم والازدهار، وكل عام وانت بخير. هني الشعب القطري كله باليوم الوطني. اسمعي التهاني وتبريكاتي لحضرة صاحب السمو امير البلاد المفدى، ولا سمو ولي العهد الامين، ولا الشعب القطري الكريم. وأتمنى دائما التطور والازدهار والتقدم لبلدنا الحبيب قطر. كل سنة وانتم طيبين. كل عيد لقطر يكون في أحسن حال وتقدم ورقي. كل عام وانتم بخير حكومتنا وشعبا، من بداية سمو الأمير وسمو ولي العهد، وأقول لهم كل سنة وانتم طيبين. كل عام وانتم بخير يا قطر. دولة بجميع أركانها بقول لهم كل سنة وانتم طيبين، وإن شاء الله ربنا يعيد عليكم هذا العيد أعواما وأعواما أخرى إن شاء الله. واليوم يوم السعد في ديرة أهل الحمية، واليوم يوم السعد. افرحي يا دار الأجواد، 18 من شهر ديسمبر العز، ذكرى الانتصار، فرحتها في كل عام على مر الدهر، تبهج الخاطر وذكرى فرحة وافتخار. Happy National Day قطر. National Day قطر. Happy National Day قطر. كل عام وانت بخير قطر. كل عام وانت بخير لقطر. كل عام وانت بخير يا قطر. كل عام قطر بخير. إعلاميين ناشئين، مركز الدوحة لحرية الإعلام. وأحب هبات النسيم من دوحتك والله العظيم، وأحب أنا شيخك حامد، وأحب ولي عهده تميم، وأحب هبات النسيم. Oh,